بالرسمي يقول له كيفاش ما جيتيش. سي يظل الافريقي اليوم بخف الاضرار، معناها في بدايه، لا محالة بدايه، حابين نشوفوا الافريقي في ثوب، معناها كي دخل ال parcours نتاع ال compétition africaine يظل يخرج بخف الاضرار معناها. والله بالنسبة لاخف الاضرار ولا لا، مازلنا باش نشوفوا معناتها les rapports معناتها كي باش يجيو من بعد الماتش، باش يجيو من ال commissaire de match ومن ال corps arbitral، وباش نشوفوا الكاف شنو باش تاخذ، شنو القرارات اللي باش تاخذهم. كان تعدينا ال tour الجاي من غير ما لعبنا، علاش لا؟ معناتها كما قلت انت نربحوا sportivement و financièrement وماديا ورياضيا وكل شيء، معناتها ديما في الربح معناتها. سي شنو اللي صار بالضبط؟ معناها جاء في المطار، حكاية فيزا، لو تفسر معناها للجمهور. هو راهو شوف، الفريق المنافس معناتها حتى aucun signe de vie، معناتها normalement يراسلنا يقول لنا وقتاش جاي باش نحضروا المرافقين نتاعو، باش نحضروا التنقل نتاعو، l'hôtel نتاعو، l'hôtel il est à sa charge، mais احنا زاد نجموا نعاونوه في هذاك. ما عطاه حتى شيء، ما قال حتى شيء، ما عندنا حتى علم عليه وقتاش باش يخلط. apparemment هما ils ont raté l'avion في دبي ولا ال correspondance كما كان، ومن بعد خلطوا لهنا مخر. ما فما حتى اشكال واحد اخر، ما حكاية فيزا واحد في باليش به. نجيو على مستوى التحضيرات، معناها النادي الافريقي شنو باش يعوض مباراة اليوم، معناها مباراة وديه؟ بحصة تمرينيه تو حاليا في الحديقه. لا، ما عندنا ماتش نهار الاربعاء، ما نتصورش كان باش يعمل ماتش، معناتها الاطار الفني ما نتصورش كان باش يعمل ماتش باش يعوض الماتش هذا. ما ياثرش على ال concentration تاع؟ والله لا، والله لا، معناتها puisque عندنا match dans 2 jours، معناتها مش احنا نتنقلوا لقابس يوم الثلاثاء، معناتها ما فما حتى اشكال. عندنا حد اليوم séance peut-être، معناتها حد زاد كيف كيف، ونهار الاثنين معناتها حصة خفيفة ونتنقلوا لقابس. يعطيك الصحة. والله بالنسبة للنقطة هذه، نقطة قانونية بحته، ترجع بالنظر للكتابة العامة نتاعنا اللي باش تراسل الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم، وهما ينظروا في الموضوع. normalement حسب علمي ك observateur، مانيش فني في، مانيش قانوني في الحكاية هذه، normalement يتنحاولوا زوز ماتشات. يعطيك الصحه.